كون فهمتي، وكتطور راسك، كون على يقين ال client 10 ولا 20 غتشدو. غادي نهز وليدي نصاوب واحد ال PDF كون غدير كلشي. من بعد اليوم غتهضر مع client وغدا غتهضر مع client، ايوا 5 10 تتولي شاد مجموعة ديال les clients اللي كتجيري لهم وانت كتدخل الصرف. قطوع من الحشيش وجي انت قول لي سمعت الهضرة قال لنا امير راغب وتمشي عنده غيفترسوك. يا باش تكون عارف غيفترسوك اولدي، انا راه غير مسؤول على سلامتك. جا بغيت تلص عليا قال لك الفيسبوك بيبيع لي العجلة قدام محمد. شدي شي سلوم تما وربط والديك. خويا امين، واش ال social media management فيها ما يدار في المغرب؟ خويا فيها عبد الرحمن ما يدار فيها في المغرب، كاين ما يدار. وانا نقول لك كيفاش كاين ما يدار. كاين ما يدار الا عرفتي كيفاش دير، كاين ما يدار الا عرفتي كيفاش دير. انت خويا كتعرف ال AdWords، كتعرف Facebook Ads، كتعرف المهم كاع هاد التخربيقات هادو، كتعرف لهادشي. ما غاديش تقعد تسنى حتى تخدم مع واحد انجليزي ولا تمشي دير Fiverr تسنى. اش غادي دير؟ غادي نهز وليدي نصاوب واحد ال PDF يكون على حقه وطريقه، فهمتيني؟ كنشرح فيه الاهمية ديال التسويق الرقمي، كنشرح فيه بزاف د الحوايج. يعني واحد ال client، يعني غدير راسك بحال جالس مع الوالد ديالك ياك، وبغيتي تفهمو ان راه مستقبل الاشهار وهذا راه كاين في الانترنت، ولا الناس اللي كيبيعوا ان راه المستقبل ديال التجارة كاين في الانترنت. اذا انا غادي نحاول نفهم هذاك السيد، ندير واحد ال PDF، واحد ال PowerPoint، ونشرح فيه المستقبل ديال هذا طن، علاش هنا، علاش هذا، احصائيات، تا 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 تا، غدير كلشي. من بعد غادي تمشي الدور، غادي تمشي الدور، غادي تدور اسيدي، غتمشي تدور اسيدي، غتمشي تدور على القهاوي، القهاوي اللي هما classe ولا قهاوي، تمشي تدور على القهاوي، تمشي تدور على الشركات، المهم الشركات الصغرى، فهمتيني؟ تمشي تدور عليهم. حنا اش كنديروا، اش كنديروا، اش كنديروا، كتصاوب مواقع، كتصاوب هذا، دير بحال هادشي. راه دابا خاصك واحد الواجهة على الانترنت ديالك، دابا راه الانترنت ولا هذا تاع تي تي تي، خاصك تبيعوا الهضرة وتشد les marchés، فهمتيني؟ انا بغيت نخدم مع، واخا انا بغيت شحال نعطيكم، تعطينا مثلا واحد 2000 ولا تعطيني 3000 درهم، ها الهدف فين غادي نوصلوا؟ ها حنا انت والو، ها فين غادي نوصلوا، فهمتيني؟ وبدات تبيع المحلات التجارية. راه كاينين الناس اللي اللهم بارك راه دايرين محلات تجارية اللي هي كبيرة. على انت خصك تا تخدم ليا مع كيابي، خصك انت تا تخدم مع وايكيكي، عاد انت تقول لا انا خدام. راه كاينين الناس اللي تيخدموا احسن من وايكيكي، عنده محلات ديال البيع والشراء ديال الحوايج ولا ديال هذا، وخاصو يبيع، ما تيعرفش هو شي حاجة سميتها، انت ما عارفش ال pouvoir، انت كتمشي كتبيع كتشد les marchés. لا خويا الا شديتي غير واحد، نقولوا غير مبدئيا واحد 5 ال clients ما مزياناش، ايوا 5 10 تتولي شاد مجموعة ديال les clients اللي كتجيري لهم وانت كتدخل الصرف. انتوما دابا بزاف الناس كيسمعوا التسويق الرقمي هذا خصو هو تيقلب على freelance، خصو مع الكور. حنا ماشي تنقول لك لا هادشي ما تقدرش ديرو، تقدر ديرو، ولكن راه ديما كنقول لكم الخوت think out of the box، ما عمرك فكر خارج الصندوق اصاحبي، متبقاش ديما محصورة هي في حاجة. والسوق المغربية راه فيها ما يدار. علاش؟ لان راه كاينه ثورة رقمية حقيقية في المغرب، كاينه ثورة رقمية حقيقية في المغرب، وثوره حقيقية في المغرب، وراه بزاف ديال الناس اللي عندهم الفلوس، الشكاره، المستثمرين، les businessmen، راه ما عارفينش الثورة الحقيقية اللي راه ما عارفينش، والله ما عارفين. تنقول لك باش تعرف الخبز، باش تعرف الحليب فين كاين، تعرف فين تمشي ترضع، راه ما عارفينش، راه ما فاهمينش. يعني انت ملي تجي وتقنعو وتهضر معاه وتعطيه ال logique وتتوريه وهذا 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 وهالاشارات، تا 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 تا، راه كيدوقك، حتى هو راه homme d'affaires، كيدوقك هو، ما غتوحلش معاه. الناس اللي بحال دابا كيسولوني تيقول لك ندير راس المال، راه ممكن دير راس المال، ولكن راه ماشي بضروري انك تمشي، راه ماشي دير راس المال ضروري دير تسويق الخدمات ديالك في Fiverr. راه راس المال ممكن تجمعو غير من عند محلات، كما كنقولوا حتى الدراري ديال ال développement، تصاوب site ولا تصاوب portail ولا تصاوب شنو بغيتي تصاوب البنادم، شكارتك وسير دور. واليوم غتهضر مع client، وغدا غتهضر مع client. اليوم واحد ال client غيقمعك، واحد ال client ما غيسوقش ليك، واحد ال client غيقول لك واخا دابا نشوف. ولكن الاهم من في هذه المرحلة هذه تاخذ التجربه، تتجلس مع راسك تقول وهذاك ال client بالي كان بغيت تشد، ولكن زقلتها في هذه ما كانش عليا نقولها ليه، تما فين زقلتها، كون قلتها ليه كون كنت لا كون، فهمتي؟ وكتطور راسك. كون على يقين ال client 10 ولا 20 غتشدو، وكون على يقين. كنبصم لك عليها بيع ومقال، تندير معاك بيع ومقال شي دابا بحال كنبيع انا وياك شي حاجة، بيع ومقال. هاد الهضرة اللي تنقول لك ال client 20 غتشدو، هذا تزقلها الاول الثاني الثالث، راه ما يمكنش تقول كاع 100 client بغيتي تزقلو، وما يمكنش 100 واحد تلاقيتي معاك حتى واحد ما شديتي معاه affaire. غتقول لي ثاني كاع 100 client وما نشد حتى واحد معاه، وما نشد معاه حتى واحد، ويعني يعني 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 هادشي ما مسلكني، ما 100 بزاف، 100 بزاف عليا. ايوا 100 خويا، انت ماشي ما تدمرش، خصك تكون واحد اللي دمار. نضرب حتى 200 client، الله يجعلني نضرب 200 client نشد منهم غير client واحد. انت ماشي دمار صافي tout simplement، ولا ماشي دمار راه عمرك ما دير الطفرة في حياتك. كون هاني راسك دمار دمار حك الصباط. راه ما يمكنش ما غتشدش 100 ما يمكنش ما في 50 client ما تشد حتى client، راه ما يمكنش، راه والله ما يمكن. 50 client وما تشد حتى client، وما يمكنش. ايوا هاد 50 client شحال غدوزها؟ شهر؟ انا نعطيك شهر، ايوا راه شهر انت شهر غتشد بعدا واحد ال plan، غتشد شي حاجة ودير des prix اللي يكونوا خرج على الشركات بحالنا حنا، خرج علينا ماشي مشكل، فهمتيني؟ حك الصباط فهمتيني؟ حيت دابا شكون اللي تيقهر الشركات؟ هما les freelancers، هما اللي تيقهروا الشركات. الشركات مخيخين من les freelancers. الشركات يقول لك انا عندي وهذا، تجي انت هاز الشكاره كتمشي عنده كتشد ليه client، فهمتي؟ ما تيحملكش. ولكن تنقول لهاد الشركات راه الطريقة دابا هاد الشركات اللي تيخافوا من les freelancers دايرين بحال قصة القدرة اللي كنت عاودت لكم. حيت اي domaine انت فيه ما كتجددش فيه راك داير بحال مول القدرة، واللي ما تيعرفش القدرة قصة، واللي ما تعرفش قصة القدرة نذكرو بقصة القدرة. تعجبني هاد القدرة حيت هذا مثال، هذا مثال واقعي في هذه قصة واقعية حضرت ليها وتتعجبني. قصة القدرة شنو هي؟ هو كنا جالسين في الصمارين، ايوا راه تعرفوا الصمارين كيجيو ال touristes يدوروا هذا وهذا، شي يديروا لهم واحد القالب، راه تعرفوه المراكشيين، كيجيبوا قدره تيحكوها بالصابون البلدي، كتبان القدرة قديمة، كيبيعوها للكور. بالنسبة للناس الجداد اللي اول مرة تيشوفوها، تيبيعوها للكور على اساس انها من عهد الفينيقيين وديك البلاصة، تيكذبوا، والكور كيشريو القدرة ب2 المليون. واحد النهار كنا جالسين هو يجي واحد السيد يقول هو يجي واحد جا واحد نباني واحد الحيوان. alors جا واحد السيد من هذوك الناس اللي تما، نقول لهم دابا داخل عليكم بالله، دابا هاد القدرة هادي اللي كتبيعوا دابا لهاد الناس هادو، تقول لهم العهد الفينيقي وانت يحكها بالصابون الجديد، دابا انت تيسحبك هاد الكاوري هذا حمار مكلخ، وراك عارف ديك الهضرة ديال الناس تيطلعوا السواخ هذوك، تيطلعوا سميتوس مصاوبين لك تليفون قد هكا وتجي تطلع عليه تقول ليه هاد القدرة من عند الفينيقيين وانت حكا اللي راه هذاك خونا راه طايع، عرف هذيك القدرة حكا انت بالصابون البلدي، ياخذها من عندك وتيشريها من عندك، علاش؟ باش تبقى. المهم قال واحد لك نطيط ديما كتحك القدرة بالصابون البلدي، تبقى ديما تتحك القدرة بالصابون البلدي. وهذا هو المثال الثالث ديال هاد الشركات. الشركات كانوا خدامين بالقدرة، تيحكوا القدرة بالصابون البلدي، تطورات الوقت ولاو les freelancers كيمشيو يضربوا، هما تيعرفوا غيحكوا القدرة بالصابون البلدي، مات لهم تيبداو يتشكاو والحسد. هاد les freelancers. انا صراحة الله، المهم انا كان شي واحد ان شاء الله جمعتني معاك شي جليسه وعندك شي شركة développement، ما جبتش لي هاد القصة، راه انا في خاطري ما تنحملكش، تتبان لي فهمتي ما تنحملكش والله الا جات الظروف زعما تيجيني هاد القصة فاشلة. عرفتي تتقول لي، ملي تتقولها لي تنعرف ما في يديك، حيت انت تجيني غير تتقولها لي كيطيح ليا مول القدرة في راسي، حيت انت تعلمتي تحك القدرة بالصابون البلدي وتبيعها، وما حد انت تتعرف غير تحك القدرة بالصابون، ما تتعرفش تطور راسك مع السوق. داكشي علاش غتبقى تتحك القدرة بالصابون البلدي، غيخرجوا عليك les freelancers وغتجلس في الارض تحط السلاح وتقول لا اله الا الله، خرجوا علينا. وهذا ماشي طريقه. هذه المسالة مهمة اننا نقولوها، انه راه ماشي ضروري انك تبدا كبير، بدا صغير، حك الصباط. انت باقي في عمرك اخويا 20 عام، الا ما حكيتي الصباط وانت عندك 20 عام ودرتي على هذا، تيبان لك مثلا شي واحد داير شي مقهى فاخر، هذا نمشي عند ال manager نهضر معاه، بان لك هذا داير barber shop ولا داك التخربيق، عرفتي دابا راه دوك ديال داير هذا، تقول لي انا نجيب لك ال clients وراه نجيبهم لك من هنا وهنا وهنا ويخدم معاك وتشد ليا واحد. ما غاديش تمشي عند تسمع هاد الهضره، وخص تكون marketeur في راسك. تمشي عند قال لينا نمشيو عند الحلاق، تمشي عند داك الحلاق اللي تيحلق بلا ما، فهمتيني؟ تمشي عند هذاك مسكين تيضرب 5 دراهم، تيحسن لك، عرفتي هذاك تيحسن لك ب5 دراهم، ولا هذاك اللي عطيتيه كيشدو، ما عندوش مشكل. داك اللي في وسط الدرب، داك اللي كاين في الدورة حداكم، ديما مطايف، ديما مقطوع من الحشيش. وجي انت قول لي سمع هاد الهضرة من قال لنا امير راغب وتمشي عنده: السلام عليكم، الله يخليك، معك الاستاذ حمزه، اليوم انا جاي باش نهضر لك في واحد المشروع. غتلقاه مقطوع، غادي يخلي ضاربك وغادي تجي تدعي فيا انايا. وتهضر لك على داك النوع، نهضر لك على هذوك، تنقول لك حلاقه، داك الشيء التخربيق، دوك اللي تيحسنوا ب 4000 ريال، فهمتيني؟ عرفتي هذوك اللي تيحسنوا ب 4000، تحسينها ب 4000 ريال، هذوك اللي غتمشي عندهم مسخوط الوالدين، ولا تمشي ديك الحل، تمشي ديك سمع هاد الهضره، قال لي السي امير تمشي عند دوك هذيك القهوة اللي تيلعبوا فيها التيرسي، تمشي لهذيك القهوة اللي تيلعبوا فيها التيرسي، لا لا لا، ولا ديك اللي تيكميو فيها الحشيش، وانت مسكين هاز ديك الشكيكيره وغادي عندهم، غيفترسوك. يا باش تكون عارف، غيفترسوك اولدي. انا راه غير مسؤول على سلامتك الجسديه، باش نكون معاك واضح. تهضر لك على القهوة اللي classe، بحال ديك القهوة اللي حطيت فيها التصويره ديالي، ماشي التصويره ديالي، plutôt تصويره الوزير اللي انا كاين في هذاك القنت، داك القنت مركن تما، جاب الله جالس غير مع دري، الحمد لله جالس غير مع دري بعدا. ديك بحال هذاك الشيء، تمشي بحال هذاك الشيء، تمشي بحال هذاك اخويا، انا راه ما مسؤولش عليك، زدق مسخوط الوالدين، راه في ديك الطواليت شي 3 ايام تما. هذوك راه عندهم هذوك الافكار الاجراميه، دير شي سلوم تما وربط والديك بحال سراق الزيت، بدا يعيط اما هذا اللي داخل حاشاكم للطواليت، اما هذا والو جا قال لك بعض شي حاجة فيسبوك، ربط والديه تما باش ما عمرو باقي يجي. جا بغيت تنوض عليا، قال لك الفيسبوك بيبيع لي العجلة ودا محمد، ماشي مشكل، ومع انت مربوط برجليك وهذا، ويبدا يدير لك ما فهمتي، غسل يديه ما لاقيش فاش يمسح، يقول لك ايوا صافي يا ولدي صافي، معليش معليش يا ولدي. والله الا هذه خصها تتصور، بالله والله الا افكار للمخرجين هادو. وشدو حاطين في شوف تي في مختفون، هذا قلبوا عليه حمله الوطنية، انت راه معلقين في شي طواليت مسخوط. والله انا خوت نقول لكم هاد القضية، les lives اللي كيدوزو مزيانين عندي تيكون طالع ليا الدم، ياك طالع ليا الدم، وتنقول راه ندير شي live، بدل الساعة اخرى راه ندير شي live. والله الا هاد les lives هما اللي تيطلعوا مزيانين، ومن بديت كنجي داير زعما جاي باغي بحال مثلا ال live اللي كندير في فيسبوك، يعني جاي ندير خدمتي من 6 ل 7، جاي نجاوب على الاسئلة، فهمتيني، يلاه مسالي الخدمة وهذا. دوك اللايفات تيجيو باسلين، تجاوب على الاسئلة وتزيد بحال.